بخير وعلى خير. نهار جديد وفيديو جديد. صباح الخير دعاء. سلام. كي صبحتي؟ كلشي مزيان؟ اه. دابا فين غنمشيو؟ غنمشيو ان شاء الله جامون ميما. نمشيو لطريق مراكش، نشدو الطريق ونمشيو لمراكش. Sei contenta؟ يلا let's go، نمشيو كاملين. يلا نتقاسموا الطريق ونشدو الطريق. واخا البارح الصراحة ما نعسناش، كانت واحد الليلة بيضاء، الناس كلهم نعست برا على قبل الزلزال. كنسالوا الله السلامة وربي زعما يلطف بينا ويغفر لينا ويجعل اخر الاحزان ان شاء الله، لا يورينا شي حاجة خايبة لا في بلادنا ولا في الناس ولا في امه سيدنا محمد اجمعين. قولي امين دعاء. امين. رب العالمين. يلا وخليكم معنا، الفيديو ان شاء الله غيكون طويل، توانسوا كاملين. يلا let's go، توكلوا على الله. دعاء، يلا ماما نقولوا الدعاء. يلا، بسم الله ما شاء الله. بسم الله. لا يسوق يسوق الخير خير الا الله. الا الله. بسم الله ما شاء الله. بسم الله الله. لا يصرف لا يسوق السوء الا الله. بسم الله ما شاء الله. بسم الله الله. لا حول لا حول ولا قوة ولا قوة إلا إلا بالله بالله العلي العظيم. العلي العظيم. أشهد أشهد أن أن لا إله لا إله إلا الله وأشهد أشهد أن محمدا رسول علي العظيم. يلا توكلنا على الله، طريق السلامة. يلا. ماما. آه. طريق السلامة ان شاء الله، نوصلوا بخير وعلى كريم. أصبحنا وأصبح الملك لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم نسألك السلامة يا رب يا رحمن يا رحيم. اللهم نعوذ بك من شر الطريق ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر الشيطان وشركه ومن شر كل جبار عنيد ومن شر الحديد ومن شر كل شيء أنت آخذ بناصيته يا رحمن يا رحيم. اللهم نسألك المغفرة والثواب. اللهم ذكريات والمنظر العام ما شاء الله ها. Oui، هذا هو النقطة اللي بحال قلتي ياك قريبة ليا وليك. الحمد لله على كل حال. سبحان الله. الحمد لله على كل حال، كبرنا عندنا صغار و الحمد لله. تعدينا بزاف تاع المراحل الحمد لله، وصراحة ربي يسر في الحياة الحمد لله على كل حال. هذه العواصم ياك ابتسام؟ هذه جردة العواصم. تبدلات. تبدلات بزاف. عاودوا صايبوها. توكل على الله، الله يعاون، الله يسر. العسكر غاديين توصلوا المعاونة لدوك الناس اللي مساكن تأذوا من الزلزال. نتمنى ربي يصبر الناس اللي ماتوا ويعوضهم خير. حنا دابا والله الا غادي نطمنوا على العائلة تما وعلى الوالده. نتوما عارفين يعني راه انسان صراحة في هاد المواقف راه تيتخلع ملي تشوف شي عائلة وكتسمع الناس كلشي ماتت. دابا عرفتي الحصيلة تبارك الله راه 800 وشي حاجه، لا حول ولا قوة الا بالله. راه واحد زعما رقم كبير، راه ماشي ساهل. والغريب في الامر ان الزلزال ضرب في يعني بزاف المناطق، يعني معروف ان الزلزال تيضرب في شي منطقة ولا جوج، هادشي تبارك الله ضرب في الحوز كامل، اكادير وكل شيء. ونسال الله السلامة واللطف يا ربي، ويحفظنا وينجينا ويعفو علينا يا ربي. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. هما كي تشوفوا داخلين ان شاء الله لمراكش، جايبين المساعدات، الناس الحوز، مساعدات ديال هذا الزلزال اللي ضرب. الطرق كلها تبارك الله. كلها مساعدات وعسكر ما شاء الله. ودوك الخيام ومانطات. صراحة مؤونة. ما شاء الله، بلادنا غادا في تقدم ما شاء الله وازدهار ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله السلامة لبلادنا وان شاء الله تكون تزيد لقدام بزاف ان شاء الله. ونتمناو خير. يا رب يا رب. ايوا دابا وصلنا ماما الله البنكرير، نطلعو نستراحو شويه. Somebody bye. علي هذاك من يتسالي منه عطية ليا ابتسام. شنو شيبس بغيتي ماما؟ Pringles؟ خذ هذاك. Doritos. حارة بزاف هادو. هذا هو الغدا ديالنا ان شاء الله، طاجين. بما مشينا للدار. ان شاء الله بإذن الله. دعاء. سلام، هذا Doritos، هذا حارة. حارة بزاف. حارة. برافو بنتي، بصحة وراحة لنا. يلا بصحتكم. ايوا ما علينا، يلا تغدينا الحمد لله، نرتاحوا شوية ونتوكلوا على الله. بقى والو، دابا حنا وصلنا كما قلت لكم بنكرير. نوصيكم غير واحد ال conseil هو منين نجيو دخلوا لداخل ال restaurant، زعما صراحة عندهم داكشي زوين، حتى الطاجين صراحة كان زوين بنين، الدجاج ما صفر ما والو. par rapport العام اللي فات دزت وكلينا على دوك الناس غتلقاهم دايرين شويه، الصراحة كي كليتو بحال كليت السم. تخيلوا معايا نشوف الدار مريضه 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 بزاف. ايوا المهم هذا واحد petit conseil، مبغاش نقطع على مرزقهم، ولكن la vérité هي هادي، تكون تعرفوا بقاش حنا غير دايزين، يعني ماشي كنعرفوا الناس شكون كيجيو. ايوا هذا هو، المهم خليكم معانا. شفت العدو وقال لي بزاف عليك، وقال لي بزاف عليك، وقال لي بزاف عليك. قلت له انا كنبغيك، انا كنبغيك. شاف فيا شوف. على سلامتنا ابتسام. بزاف عليك، قال لي بزاف عليك وشوف. شوف عرفتي الدخلة ديال مراكش كل ما الناس جالسين في الجرادي ودايرين ماناط و les ors وجالسين خايفين. يا ربي السلامه، الصراحة واحد المنظر اللي تيبورش اللحم صراحه. الله يلطف الله يلطف الله يلطف، لطفك يا الله. ها ماما هنا ما شاء الله مساكن، الناس مخلوعين. هذا وعاد. والله الا ناعسين هنا في الجرادي مساكن. الناس كلهم ما يباتوش في ديورهم يعني. مساكن، الله يشوف من حالهم. ها هما عاوتاني لا هنا. حول ولا قوة الا بالله. مساكن. يا الله يلطف بهم. ها هما هنا في الجرادي بزاف بزاف. الناس في الزنقه. كل شيء دايرين قياطن وباركين في الزنقه. يا ربي لا حول ولا قوة الا يا ربي تسترنا الصراحة وتستر وليداتنا. ها هما عاوتاني في parking لا. شوف الناس بايتين في ال parking. بايتين عندهم الطوموبيلات ديالهم، سبحانك الله لا العظيم. حول ولا قوة الا بالله. ها هما الناس، ها هما، شوف الناس، ها هما. شو الناس مساكن، شوف الناس، سبحان الله العظيم. الله يلطف بهم يا ربي، الله يلطف الله بهم. يلطف بنا كاملين. كاملين. كاملين جينا. آه. كلشي دار قياطن والله العظيم. والله العظيم هادشي الصراحه ما فهمتش انا، واش هادشي زعما هما خايفين ولا سمعوا شي حاجه قالوها ولا، والله ما عرفت انا. المهم السلام. سلام. السلام. خويتي خويتي على ضيماتي. ويا خويتي السلام، يا جميلة ميتك، لاباس؟ كي بالصحة؟ داير وليدي لاباس؟ الحمد لله. Mi fa male, mi fa male. السلام. كي دايره؟ يلا سولت ربي كي دايرين. المهم حنا دابا خارجين، يلا وصلنا، والله ما ارتاحينا. ودابا عيط لنا واحد السيد قال لك راه واقيلا خصنا نخرجوا من الديور. ايوا نسال الله السلامه صراحه، لا حول ولا قوه الا بالله، لا اله الا الله محمد رسول الله. يا رب نستودعك يا ارحم الراحمين انفسنا واهلنا من كل شر، اللهم لا تدع يا من لا تضيع ودائع، اللهم احفظنا من كل شر. طلع يا ماما، طلع. ها شنو هو؟ هاكي التابلت، هاكي ديري القران حداك، ديري cintura. يلا ايه واش نديرو؟ لا حول ولا قوه الا بالله. صراحه الدنيا عامره، كاع الناس خارجين، لان عيط لنا واحد السيد صاحبنا dentiste قال لنا خرجوا. يلا وصلنا، والله الا حوايجي انا ما بدلتهم، بغيت غير نبدل وندير واحد la doccia وداكشي. وصراحه دخلت لقيت الام ديالي خايفه بزاف، و صراحه يا ربي لطف بينا. حتى الجو دابا كتحس بالجو شكل تعرف واحد العجاج. اللهم نسألك السلامة يا رب، اللهم نسألك السلامة يا رب، ارحمنا واغفر لنا يا رب. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. زوين. هانتوما شوف شوف شوفوا، هانتوما يبان لكم الناس من مورايا. شوف شوف كاين الناس مخيمه دابا برا بلا بحر. الله يرحم هذوك الناس، صراحه تاثرت بزاف، الله يرحمهم. ونصبحوا مع صحاباتي الصراحه في الخدمه وداك الشيء كلشي. الناس اللي في l'Italie تيصيفطوا لي les messages تقولوا لي زعما واش انتي لاباس، كلشي بخير. إيه ولا اله الا الله محمد رسول الله. نتمنوا خير وصافي. بس تحرك واحد العجاج تيخلع ولا من الشيطان الرجيم. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. لا حول ولا قوة الا بالله. يا لطيف، إن الله دابا لطيف 9 بعباده تقريبا. يرزق من يشاء أنا وهو باقي. القوي العزيز. إن الله لطيف بالعباد يرزق من يشاء. هادي في طوموبيل ديال خويا، مصيب بلاصة كده ماما هنايا. إن الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. إن الله لطيف. والله حوايجي باقا ما هبطتهمش، قلت لك زعما شوفي سبحان الله العظيم، بغيت نرتاح وندوش وداك الشيء. لا لا لا. لا حول ولا قوة الله إلا يسلمك. بالله. الليلة بخير إن شاء الله، والصباح نوض بكري ودوش. لا إله إلا الله، كلشي عيان، حتى أنا راه والو، لا إله إلا الله، بحال أنا. عدد الوفيات انت هما دابا شوف تيفي كيقول لك عدد الوفيات الى حدود مع 7 وصل 1300 شهيد و 1800 جريح، 2000 1200 حالة حرجة. هادشي كان بزاف، لا حول، الله يرحمهم ويسلم يا ربي. سعداتهم مشاو شهداء. دابا هما مازال تيقولوا لك راه خرجي، راه مازال كيزيدك عاوتاني. يخلعوك. تعاود يخلعوك. شوف واش هذاك ال message صحيح ولا ماشي صحيح، شكون هذا اللي مصيفط هذا ال message؟ شوفي شكون، الله اعلم. حقاش كاين بزاف الناس كتاجر في هادشي، حشومه حرام عيب. زعما تتشوفوا الناس في هاد ال panique والمشاكل، كاينين الناس كبار ومراض، وانا بروحي يعني انا صغيرة ما كبيرة ما حتى شي، زعما الحمد لله انسان باقي كما تنقولوا باقي كلشي مزيان. والبارح انا يعني الطريقة باش وصلوا ان مراكش كلها، قال لك مراكش كلها رابات، واللي تيقول واللي، والله الا انا خفت. انا صافي تنعيط الام ديالي تنقول لها فينك ولا انا ما تجاوبش لا تليفون، الواتساب ما خدامش. كلشي. عرفت وهي جربت، قلت الواتساب ما تيصونيش، قلت صافي مهمتي. من تلقى صونيت الشفيقه 5 الخطر restaurant. صافي انا وليت نقول ويلي كون مشيت، ويلي كنت غادا نمشي، ويلي ناري علاش ما مشيتش انا. الله دار لك خلعتي كثر، كون زدتي اليوم مشيتي بحالك تقول لي زيدي انا مشيت. والله كنا شفت انا ماما بحال هكا كون جيتي يا ماما، كون جيتي عندي الكازا احسن لك. والله ماما كان اللي كون جيتو اليوم واخا راه القدر ما منوش الهروب، فهمتي؟ ولكن الانسان الا قدر فين يمشي علاش ما احسن من هاد ال panique تعيشي بحال هكا وتباتي البارح في الطوموبيل، اليوم عاوتاني نباتو في الطوموبيل، فهمتيني؟ يعني انت عارفه يعني انا على حساب خويا زعما على قبل الخدمة ديالو صافي. هذا فين هذا غادي؟ هما حين هذوك الكرسيات هبطوا مع تحت البير حط. صباح الخير. تسعة. ماما تشاسو. ماما cosa c'è qualcuno? Mamma, cosa c'è? Non lo so, Fiba, non lo so. Secondo me c'è qualcuno. No, ماما no. لورا شي حاجة جديدة عاوتاني طاحت، مادام هما غاديين هكا ودايرين استنفار امني، لورا شي حاجة جديدة عاوتاني طاحت. Non sta male, non sta male, sta morto. اه poverino. Ok, la terremoto. واقيلا terremoto ancora. وهنا غادي نوصلوا للمرجان ان شاء الله، غنمشيو نتقداو شي حاجة في سبيل الله. وكما كتشوفوا كاين بزاف الناس وبزاف الجمعيات اللي مشكورين بزاف، يعني الحمد لله هاد الفاجعة بينات ابناء الوطن وبينات ان المغرب في بعضياته وكلشي كيتعاون وكلشي مزيان، ما عدا للاسف شفنا بعض الحالات اللي كيتاجروا بهاد الناس وكيمشيو تيطلبوا تيديو لكم المعاونات، هادو ربي غادي يتكلف بهم. ولكن كاين بزاف الناس اللي عاونات وبزاف الناس اللي وقفات مع الناس اللي توفاو ولا الناس اللي كاينين في الجبال. وكيف ما كتشوفوا معنا هنا توجهنا وخدينا داكشي اللي قسم الله. انا ماشي مشروط عليا باش نوري شي واحد اشنو خديت، هداكشي ديالي بيني وبين الله. ولكن كاينين يعني الناس اللي غيوريوكم اي حاجة، فهادوك فلوس الناس خصهم ضروري يوريوكم في الفيديوهات اشنو تقداو، واجب عليهم. لان اذا انا حليت الفيديو قلت لكم عاونونا راه حاجة اخرى، ولكن الا مشيت انا درت داكشي ديالي فماشي مجبوره انني نوري شنو خديت وشنو ما خديتش. كما تشوفوا هنا كاينين المانط في مرجان، خدينا داكشي قسم الله. وكيف ما سمعتوا راه بزاف كلشي كان كيتوجه للجبال ديال مراكش، دوك المناطق اللي جاهم زلزال. وكاينين يعني بلاص غير تما، غير في مراكش وكلشي هما مضرورين، حتى واحد ما مشى عندهم. غادي تشوفوا معنا نيت في الفيديو هادشي كامل اللي كنقولوا لكم. انسان يحاول كل منطقة يتوجهوا لها، يعني يكون داكشي بالتساوي، ماشي كلشي يتكف في واحد البلاصة باش نصوروا حنا ديك البلاصة باش حنا نديروا البوز في ديك البلاصة. ما تنتاجوش اللي غيدير شي حاجة، حنا درنا على قبل الوطن والحمد لله. الله يخلينا مع بعضياتنا. وديما غنقولوا الله الوطن الملك، ديما يبقى المغرب ديالنا مزيان، ونتمنوا كل خير لكل شيء. شفتوا جيت مرجان عامر صراحة، لا في اليوم الاول ولا الثاني ولا الثالث. ما نعاودش لكم شحال ديال les camions دازو من تما، ولا اي قافله كتجي كتمشي. هنا كما تتشوفوا مشينا فطرنا في كيليز ودرنا دوره، لان مع داك stress ديال داك les 2 jours اللي دوزنا كلهم في الزنقة صراحة كانت صعيبة. وكما شفتوا في الفيديو اللي قبل فاش كنا في ماكدو، ف les ambulances والطيارات وما نعاودش لكم. فالناس ديال مراكش هما اللي غادي يحسوا بهادشي اللي تنقول. ممكن يجيكم عادي، ولكن كما تشوفوا الدنيا خاوية. مشينا فطرنا تما، كاين واحد الكافي، وحاولنا نستغلوا الفرصة قبل ما نمشيو للجامع فنا كان باقي الحال. ايوا هذا، خليكم مع الفيديو وشوفوا معنا هادشي اللي عشفنا وعشنا في مراكش. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى انه كما قلت الانسان ما يبقاش يتاجر في هذوك الناس. اللي بغى يدير شي حاجة يمشي يديرها ويتقسم، كل واحد يمشي لمنطقه باش كلشي يعم الخير على كلشي. يلا كما تشوفوا هنا دابا وصلنا لجامع الفنا، وقلت ضروري ندير معكم دوره وتشوفوا الاجواء. اليوم في الصباح ضربت واحد الهزة 4 فاصلة شي حاجة، وانتم عارفين كما سمعتوا حتى داك العالم الهولندي كان قال ان 15 و16 و17 لا يعلم الغيب الا الله، ولكن حنا ندوي على la partie علمية، راه قال انه ممكن تكون شي هزه هي خاوية كما تتشوفوا. السياح هربوا. جامع الفنا خاوية الدنيا، السياح حتى السياحة قلالات ما كايناش قليله. ايوا نتمنى ونسال الله السلامة وصافي، هادشي اللي غادي نطلبوا. الحمد لله على كل حال، ونتمناو اننا نجيو مرة اخرى ان شاء الله ونلقاو هادشي باقي هو هو، ونلقاو ويسلك هاد الايام على خير. حتى لا كان داكشي يعني vraiment غادي يجي، نتمنى ربي يخرجوا لينا على خير. هادشي اللي تنقول، ما قادرش نهضر parce que انا خايفة، ماشي خايفة، non ماشي خايفه، كاينه موت وحده الحمد لله، حنا دوزنا بزاف الصعاب، كاينه موت وحده، ولكن ما غتبغيش الضرر لبزاف الناس، ما غتبغيش عرفتي، ما كتفكر يعني ضروري غتفكر، ما غاديش تبغي الضرر. بالنسبة للسياح هربوا بزاف، يعني فين ما مشينا حطينا رجلينا تيقول لك راه الناس ما بقاتش، خاوية الدنيا بزاف. هانتوما كما تتشوفوا. السلام عليكم، معكم ابتسام مهاجرة من ايطاليا. صراحة خدمنا بزاف ديال كازا وجينا هنايا بغيت عند العائلة ديالي في مراكش، جينا هنا نشوفوا العائلة. صراحة كاين بزاف ديال الخوف، يعني الناس كلها خايفة، نتمنى نسال الله السلامة. وكان نغتنم هاد الفرصة وكنعزي الناس اللي ماتوا، صراحة انا لله وانا اليه راجعون، الله يرحم جميع الموتى، هادو شهداء والله يلطف بينا. يعني حتى في الشارع كتلقاي خوف بزاف كما سمعتوا اليوم، كان حتى اليوم كانت واحد الهزة مع الصباح، نسال الله السلامة، هادشي اللي كنطلبوا. قالت لي ما تصورناش ياك. وهنا بالصدفة غادي ندخلوا لجهة جامع الفنا وغادي نلقاو واحد قناة فرنسية للأسف كتشوه بالمغرب وكتقول شي أخبار خاطئة أو زائفة، والحمد لله فأنا ما خليتهمش. وراه غادي تكونوا شفتوا الفيديو ديالي في تيك توك، أنا وقفت لهم تما ومشيت للبوليس وجبت البوليس ووقفت ديك الصحافة وبقينا واقفين لهم أنا والراجل ديالي حتى جمعوا. المهم دخلوا ما صوروش، وماشي غير انا، ضربوا معاهم واحد العائلة فرنسية وبجوجنا وقفنا لهم تما وقلنا لهم هادشي عيب وعار اللي كديروا للمغرب. المغرب ماشي محتاج ليكم، الحمد لله حنايا مع بعضياتنا ودايرين هاد l'arrière-plan ديال هاد الجامع، وخا زعما غاديين تينصبوا على الناس وتيقولوا شوفوا كيفاش عايشين وشوفوا. المهم خلاو ما قالوا. واش غادي نقول لكم واحد l'information دابا، par hasard غادي نلقاو واحد القناة فرنسية صراحة تدعي للرعب، باغا تجري على السياح باي طريقه. وقفوا على فرنسيين وقالوا لهم حشومه شي تديروا، ما كاين حتى شي حاجة، الناس عايشين normal، كضربوا السياحة ديال هاد البلاد والناس عايشين من السياحة. و vraiment هادشي خص السلطات توقف على هادشي، اي واحد تيصور خصو يوقفوا ويسمعوا شنو تيقول، فهمتي؟ لان الزلزال partout، راه اليوم هنا وغدا في فرنسا وبعدا في الطاليان وهي غادا finito. علاش انسان دايرين واحد الشوشره وما عرفت شنو بحال la fin du monde غيبدا من المغرب؟ زلزال قدر الله ما شاء فعل، الحمد لله، الحمد لله على كل جات مع الله، الحمد لله. هادشي خص الانسان يوقف عليه. منين شافنا وقفنا حداه ما بغاش يدوي، كنتسناهم دابا يهضروا ما بغاوش يهضروا نهائيا. وهنا كما تتشوفوا بقينا واقفين عليهم حتى دخلوا الطوموبيل ديالهم لان منعناهم. وهنا غادي نوصلوا للمناطق المنكوبه في مراكش، لوسط مراكش. للاسف بزاف ال vloggers وبزاف الناس تجاهلوهم وما مشاوش شافوهم، كلشي غادي للجبل باغي يدير ال buzz، وكلشي ولاو تيطلعوا بالبيجامات ويباتوا تما وصور يا ما تصورها. فين خصكم تساعدوا حتى هنا، راه كاينين الناس بزاف مضرورين. هنا توجهنا لعند السلطات المعنية تما، وهما اللي ورونا البلايص، وصلونا حتى لعند الناس اللي هما مضرورين، وشفنا الناس هنا خسروا الناس الطوموبيلات ديالهم ديورهم، بزاف الناس عايشه بالزنقه على الصوت ديالهم. قالك حتى شي واحد ما جا عندنا وسولنا لا شنو خاصنا ولا كيفاش مالنا ولا هذا، كيشوف الزنقة. ها نتوما كما تشوفوا هذه الملاح مراكش، الناس مسكينه مضيومه ومضروره، والحمد لله مشينا حنا فكرنا في هذه البلاصة ومشينا قمنا بالواجب، و même temps خصنا نوصل لكم الصوت ديالهم. الناس اللي باغا تساعد تمشي غير اللي بعدا الناس في مراكش خصهم يمشيو يعاونوا هاد الناس، الناس اللي جاية عندها باغا تساعد راه الحمد لله على حسب الفيديوهات اللي تنشوف دابا في تيك توك وداك الشيء، فراه الناس موجود الخير، الناس وصلهم الخير. نتمنوا يلقاو المفقودين. تفضلي لاله. السلام عليكم. حفيظة علاوي، مديره مركز النادي النسوي المريني التابع لجمعية قافله نور الصداقة للتنمية الاجتماعية. حنا خرجنا هذا النهار من مدينة فاس متوجهين لمدينة تارودات، وخرجنا قافله انسانيه فيها مواد غذائية واغطيه، ملابس، احذية، ومعنا طاقم شبه طبي. وان شاء الله غادي نتوجهوا لمدينة تارودات وغادي نسيبليو الاحياء الدواوير اللي ما وصلهاش الدعم واللي منكوبه، وحنا منسقين مع المديرية الجهوية للتعاون الوطني. وان شاء الله كنتمناو هذه راه القافلة الاولى، ولكن مازال قوافل ان شاء الله حنا موجدين القافلة الثانية والقافله الثالثة، وغادي نمشيو نشوفوا الاجواء كي دايرة في مدينة تارودانت، وغادي نرجعوا ان شاء الله عاوتاني. وكنشكروا الاستاذة ديالنا خديجة الحشوبي لان هي اللي كتعطينا القوة وكتعطينا الدعم، وهي اللي في الحقيقة زرعت فينا هاد المواقف الانسانية وهاد المواقف التضامنيه. وشكرا بزاف. لا اختك لا merci beaucoup. تبارك الله عليكم. كنشكروا الجالية المغربية لان الجالية المغربية كما دائما في المواقف الوطنية كتكون حاضره، وحنا الحمد لله الجمعيات ديال العالم كيعيطوا، كلشي باغي يدعم تبارك الله. الله يحفظكم وينجيكم. غير حنايا بالنسبة للقافله ديالنا حنا دايرين الشاحنات محمله بجميع المواد الغذائية. الغذائيه، كذلك المحفظات، داين لعب الاطفال، وداين طاقم التنشيط، طاقم تربوي اللي غادي يقدم الدعم لدوك الوليدات اللي هما يعني كيقراو، واللي غادي يقدروا انهم الحالة النفسية ديالهم الان بهذا الزلزال اللي وقع، انهم راهم في حاله نفسية اللي بغينا حنا نعطيوهم داك الدعم النفسي. ان شاء الله. كذلك الحمد لله قدرنا نجيبوا لهم المحفظات، وغادي تكون معنا طاقم شبه طبي اللي غادي ياخذ السكر وال tension وغادي يداوي الناس اللي كاينين تما. واللي مهم هو جمعية قافله نور الصداقة التنمية الاجتماعيه، غنجلسوا يعني 3 ايام. هاد 3 ايام كلها غنطيبوا وغنطعموهم بيدينا وغنتقاسموا معاهم الاحزان ديالهم، وكذلك ندخلوا عليهم الفرحه. ان شاء الله لاله. تنشكروا جميع السلطات المحلية والامنية والعسكرية المغربية اللي قامت بالادوار ديالها، وكنشكروا صاحب الجلاله سيدنا الله ينصرو اللي قدر انه في ايام قليله اعطى دعم كبير لهذه المنطقه، وكذلك جميع المحسنين وجميع المتعاطفين وكل من ساهم في هذا الخير لهذه المناطق من بعيد او قريب. الله يخطيك لاله، شكرا على الخير ديالكم. ان شاء الله نشوفكم فرصة سعيدة ان شاء الله باذن تبارك الله. الله عليكم. وجمعيتكم ما شاء الله. وتحية اللي للجالية. هي الصراحة جينا يعني من مراكش صراحه، حضرنا الزلزال اللي ضرب الاول والثاني، ولكن راه ما لقيناش بحال الجمعية ديالكم ما شاء الله، اللي هي الصراحة تتخدم بكل ايمان قوي مع الله سبحانه وتعالى هو الاول، عاد الانسانية تجي من بعد ان شاء الله باذن الله. هذه اللي خلاتني درت معكم هذا الاستجواب، اللي خلاني والله الا فرحت وخليت ما بيدي، خليت المدام ديالي والبنيته لداخل وقلت لها والو غندير معاهم كلمة باش توصل الناس حتى ديال اوروبا. اللي نبغي نقول لك que الشباب الشابات المغاربة ما شاء الله. الحمد لله، انت كتشوف ان ضامنوا كانوا مجموعين. كلهم متطوعين، لان تطوعي. العمل التطوع راه هو عمل نبيل انساني. طبيعة الحال. وحنا هذا هو اللي قدرنا ان نزرعوه في الشباب، والان حنا فرحانين ان كنشوفوهم شدوا. تتزرعوا، يشدوا المشعل ان شاء الله، غتحصدوا ان شاء الله باذن الله مع هذا الشباب هذا اللي ان شاء الله غادي قوي ويكون عنده كلمة ان شاء الله في المجتمع ديالنا وفي الوطن ديالنا، علاش لا باذن الله. المهم دابا وصلنا لواحد محطة استراحة. المهم باقي مازال الطريق. تبارك الله، انا الحاجة اللي عجبتني وانا لقيت وليدات jeunes، واحد الجمعية تبارك الله من فاس. راه اكيد غادي تشوفوا الفيديو، الروبورتاج اللي دار اسامة معاهم. الصراحة يستاهلوا التشجيع، parce que تعرفوا راه حتى الناس راه ماشي، راه ما نعاودش لكم شنو واقع في مراكش، واحد قمة ديال البيع والشراء في هادشي ديال المعاونات، راه incroyable mais vrai، راه بزاف هادشي. راه الناس كاينين غير في الملاح، وحتى واحد. انا مشيت لواحد الدورة ومشيت وسولت الناس وجلست مع الناس، قال لك حنا جا دق عليهم، اللي عطيتيهم مساكن اي حاجة فرحوا بها. تخيلوا معايا، اي حاجة محتاجين، غير قاعة الماء فرحوا بها. راه الناس راه كاينين غير في مراكش، سيروا الملاح، واللي قد يمشي الفوق يمشي، ولكن يتوزع. كاينين الناس دابا لقينا الناس انا في station تيدوي على تارودانت ما وصل ليها، قال لك الناس ما عندها والو. راه عيب. عاوتاني كاين وحدين كيلوحوا في النعمة وحدين عندهم. عاوتاني راه انسان يدير هكا وهكا وهكا. التضامن زوين، عجبني بزاف بزاف بزاف، ترفع له القبعه. ولكن كاينين شي سماسريه اللي خاص لهم العصا، فهمتوا؟ اللي كيتاجروا فهاد المحن وهاد الشيء. صراحة هنا خاص كما تنقول ديما المراقبه، المراقبه. وتا الخير، انسان اللي لقى شي حاجه، اللي هو شي واحد sérieux يدير يعطيه، اللي ما لقاش شي واحد sérieux، دوك اللي كيطلبوا في التيك توك وداك حل live اجي وصيفطو من برا صيفطو، لا، نصيفط نعرف فين غنصيفط، ولا نهبط ونعطي الناس انا بيدي، ولا نعطي الله. كاينين الناس ثقه، راه كاينين الناس ثقه، كاينين الناس ثقه. المهم خليكم معنا في الطريق وتبارك الله عليكم. وغادي نخلي les coordonnées ديال هذه الجمعيه، مثلا الا بغيتو، هما ما طلبوا مني حتى شي حاجه، هما زعما تكلموا معنا بكل اريحية وبكل تلقائيه. تبارك الله عليكم، تبارك الله عليكم. وان شاء الله، ان شاء الله نتمنى الى لقينا كيفاش نطلعوا معاهم، عطونا العنوان ديالهم، نقدروا نمشيو ونشوفوا ونصوروا لكم حتى كيفاش يعني كدوز الامور. تبارك الله مطيبين، جايبين المال، جايبين كلشي. الله يسهل على كل واحد تيدير الخير، والله يسر لكل شيء، وتبارك الله على اي واحد زعما كيعاون الوطن ديالو من القلب ديالو.